كيفاش تحبني نقنعكم اللي 21 اكتوبر وال5 متاع العشية و23 درجة فين؟ في كيبيك. معناها 23 درجة سخانة في 21 اكتوبر، ونزيدكم ال5 متاع العشية، معناها انت normalement الدنيا بدات تبرد، 23 درجة. نزيدكم زيادة، أكثر من شهر قطرة مطر ما صبتش. هذه أول مرة أنا اللي نثبت عليه، أول مرة تقعد هذا الكل ما تصبش مطر. معناتها اللي يقول كندا ثلج، الدنيا مردومة بالثلج، 23 درجة في 21 أكتوبر. هذا هو التغير المناخي، وربي قدر الخير إن شاء الله. هو باش نوريكم في l'afficheur شنو يعطي. معناتها هذا afficheur كرهبة، خلي بالحق الشمسية قداش معناها l'afficheur 23 يعطي، نتصور أكثر من 23، معناها سخانة اللطف، وربي قدر الخير إن شاء الله.